شطون شطون اخوتي شطون، اللهم بارك. اخطر مدخل في المغرب هو مدخل ديال ميناء المهديه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، الأصدقاء ديالي، المتابعين ديالي الكرام، حياكم الله. كنعتذر على الغياب ديالي الطويل اللي صراحة شحال هادي ما تفاعلت معكم، شحال هادي ما بارطاجيت شي حاجة، شحال هادي ما وصلت لكم شي حاجة تفرجوها وتشوفوها. معلومات كانت، سواء معلومات أو يعني إثارة أو فرجة أو متعة. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم هذا الفيديو اللي غادي تشوفوه من خلاله كيفاش خرجنا من ميناء المهديه، والميناء المهدية اللي كيتعتبر من اصعب الموانئ اللي كاين في المملكة المغربيه. كيفاش خرجنا في الامواج اللي كانت امواج عاليه، امواج عاتيه، امواج خطيره، استطعنا اننا نخرجوا فيها والحمد لله خرجت الامور سليمه. خرجنا للبحر ودوزنا واحد الليلة اللي كانت سبحان الله العظيم ليلة زاهيه، ليلة مبروكه. من خلال هذه الليلة هذه زرنا واحد السمك اللي كان هو غايب علينا واحد المدة طويله. هذا السمك اللي معروف في المهديه، معروف في العرايش. ملي كيبان هذا الحوت كيبان الخير، كتبان البركه، كينشط الصغير وكينشط الكبير داخل المدينة وخارج المدينة. هذا السمك اللي هو الشطون ان شاء الله كما غادي تشوفوا من خلال هذا الفيديو كيفاش شبرنا هذا الشطون وكيفاش كانت الفرحة وكيفاش كانت الفرجه. اذا اخوتي ما تضيعوش هذه الفرجة وخليكم وشوفوا وتبعوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا سمك الشطون اللي الحمد لله رجع للمياه ورجع يعني الفرحة ورجعت البهجة والسرور لقلوب البحارة وقلوب الناس اللي هما مجاورين بالقطاع والناس اللي عندها علاقة بالقطاع. اذا نخليكم مع الفيديو وتفرجوا الفيديو حتى الاخر. اخطر مدخل في المغرب هو مدخل ديال ميناء المهدية كما كتشوفوا. عمر براكوس خرجوا زبخون براكوس زبخون. شوف شوف تبارك الله، شوف شوف تبارك الله، شوف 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 تبارك الله، شوف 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 تبارك الله، شوف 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 شوف. ها البحرية كي تشوفوا هنا. هاي شوف قداش، شوف قداش، شوف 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 تبارك الله. غادي يلا، غادي يلا. شوف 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 هما باقي ماشيين. شوف هاد الباركو اللي قدام، هاي يبان لك هباط مشى. شوف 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 شوف. مركب اخوان الخال ديالك. هاي واحدة أخرى. شوف الغالي يلا، الغالي يلا. شوف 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 شوف. بارك الله. هذا هو أخطر ميناء اللي كاين في المغرب، كنعتبرو انا اخطر ميناء اللي كاين في المغرب. شوف تبارك الله واحد ثلاثة المواج قداش ماشيين. شوف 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 الى شتي هنايا ثلاثة المواج. شوف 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 كيفاش غيهبط بهم هذا. شوف غيحصل بهم direct هذا. ثلاثة المواج ماشيين. شوف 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 غادي يلا. شوف شوف غير دابا ما كاينش الريح وصافي. لو كان شوية الريح ما يقدر يخرج حتى شي واحد، حتى شي واحد ما يقدر يخرج لو كان شوية الريح. المهم الحمد لله حنا تجاوزنا مرحلة الخطورة، يعني ما كاينش الخطر دابا في هاد الساعة. خرجنا من الميناء والامور بخير وعلى خير، ونتمنى العودة ديالنا سالمين. واللي شاف هاد الفيديو يحاول ما امكانه يتفاعل معاه ولو غير بال like شي commentaire، لان ما عرفناش واش غادي نتلاقاو من بعد ولا لا. والتحيه للجميع. تشوفوا معايا، اجي. La glace ياسين. شطون شطون شطون. اخويا. خاي محمد، اخي محمد، السلام عليكم. اخي بلال، مرحبا. بخير يا محمد، اللهم بارك اخي محمد. الحمد لله، الحمد لله، فضل. شطون ياك اخي محمد؟ اي. اللهم بارك اخي محمد. شطون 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 شطون، اللهم رزق بارك. ديال الله اخي. اللهم بارك اخي محمد. الله يداوم عنا الرزق. ها la glace اخاي، ها la glace. يوتيوب ان شاء الله. ان شاء الله، اللهم بارك. دريف ودريف. ولا glace، سير la glace، دوز دوز la glace، سير تقلص، سير. هاي هاي هاي. خويا ياسين. شوفا. ياسين، اللهم بارك اخي ياسين. ولد الغابة، ولد الغابة والجبل، ولد الصحراء والزمر. شطون شطون اخوتي شطون، اللهم بارك. مكروني. معليش مقرونيس. انا ياسين. نسيتيني انا. شنقريحه، الرايد العصابة، هو الرايد العصابه. يلا خايفين شوف. نور الدين. انا نشوفها، هيا ها شطون ها. اللهم بارك. ها ها يلا نشوف. يلا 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 صاحبي، عندنا خدمة هذه بس. اللهم بارك، شطون، تبارك الله. ليلة مبروكه، ليلة مبروكه، ليلة مبروكه، ليلة مبروكه، ليلة مبروكه، اللهم بارك. اذا اخوتي، كان هذا هو الفيديو ديالنا، وهذا هو الفيديو اللي حاولت انني نشاركو معكم، وحاولت انني نجمعو ونصورو باش نتقاسمو معكم، باش نوري لكم يعني كيفاش دوزنا الرحلة ديالنا، كيفاش غامرنا، كيفاش خرجنا للبحر، كيفاش جاب الله التيسير، كيفاش كانت الفرحة. اذا اخوتي، اللي عجبو المحتوى يحاول ما امكن يدعمنا بال partage ديالو او بال like ديالو او ب commentaire سلبي ايجابي، دائما حنا كنتقبلوه في اطار المزيد من العطاء، المزيد من الاجتهاد. اذا اخوتي، نتلاقاو فيديو جديد، نتلاقاو محتوى جديد، وما تنساوش الاشتراك وما تنساوش تابوناو في القناة ديال بلال ارهون، اللي هي قناة متواضعه، قناة البحار، قناة البحري، قناة البحر، قناة الفرجه، قناة المتعه. دائما كنقولها وكنعاود نكررها. وتحياتي لكم وكنشكركم على المتابعه، ونتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم.